السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم طلابي وأحبابي طلاب الصف الثاني المتوسط إن شاء الله. طبعا الصف الثاني عندكم اليوم إن شاء الله تدريب ثالث، وهو من تدريبات عروض الباوربوينت أو العروض التقديمية. طبعا احنا بنطبق على الباوربوينت، برنامج الباوربوينت. اليوم التدريب بعنوان إضافة الصور والأصوات للعرض التقديمي. إن شاء الله هناخد في هذا العرض إن شاء الله إدراج صورة للشريحة من المعرض، وإدراج صورة من ملف للشريحة من ملف، وإدراج صوت مقطع مرئي وإدراج صوت من المعرض. تمام. فاليوم إن شاء الله إجمالا هناخد إدراج صورة وصوت أو مقطع مرئي داخل الشريحة. الأول نفتح العرض التقديمي اللي هو السابق اللي كان عندنا. نفتح كده، نقفل هذا العرض أو هذا الكتاب PDF. تمام. ونروح للعرض التقديمي اللي احنا كنا عاملينه انشأناه قبل كده اهوت. نفتحه دبل كليك. طبعا احنا قلنا قبل كده نفتح العرض التقديمي او الباوربوينت يا اما من ستارت ونجيب البرنامج من هنا اصلا اهوت الباوربوينت، او لو انت مثبته في شريط المهام هتلاقيه هنا، او لو انت مش عارف خلاص تضغط على بحث، يعني تكتب كلمه ايش؟ بي بالانجلش، حرف البي اهو، هيطلع الباوربوينت اهو او الخيار. فكل هذه الاشياء. طيب، فتحنا العرض التقديمي السابق يا شباب. طبعا احنا كنا طبعا عاملين شريحتين اهوت. مرحبا بكم فصل ثاني اول في مدرستكم متوسطه انجيل الصفوه الاهلي. هنقف على اول شريحه. طبعا احنا قلنا ان الجزء ده هو جزء عرض الشرائح المصغره، وده الشريحه الكبيره اللي هي منطقه العمل. لما اكون واقف على شريحه هنا بتظهر معايا هنا. طبعا ده التبويبات اللي عندي. لو ضغطت على، طبعا انا اليوم هستخدم ايش؟ هادرج صوره للشريحه، وادرج صوت، وادرج ملف فيديو. طيب انا بستخدم كلمه ادراج، يبقى هروح على طول على قائمه ايش؟ او تبويب ادراج. تمام. ادراج معناه ادخال شيء داخل شيء. فانا ادرجت او سادرج صوت او صوره او مقطع فيديو، فهستخدم كلمه تبويب ادراج. هستخدم تبويب ادراج. من تبويب ادراج يا شباب هتلاقي هنا فيه صوره اهوت. لو ضغطت عليها هيقول لك مثلا من الجهاز ولا من عبر الانترنت. وفي حاجه اسمها لقطه شاشه هنتعرف عليها دحين ان شاء الله، جميله. تمام. وفي طبعا اشكال جميله هنا. طبعا ممكن تعمل يعني تدرج اشكال او سمارت ارت، مخططات. هنا وورد ارت، فن الكتابه. وهنا تدرج، هنا بقى الفيديو وهنا الصوت. يعني هنا الصوره، الجزء الخاص بالصوره، وهنا ادراج الفيديو وادراج الصوت. نبدا الاول بادراج صوره. اقوم ضاغط بقى كده على طول عليها. هيقول لي انت عاوز تنزل من الجهاز ولا من الانترنت؟ هقول له من الجهاز، يعني صوره انا حافظها اصلا عندي على الجهاز اهو. اوتوماتيك يا شباب بيفتح الفولدر الخاص بالايش؟ بالبيكتشر. البيكتشر اللي هو شوفوا اهو، مجلد الصور اللي عندي اللي هو ده اهو. تمام. هو واقف عليه اصلا بيكتشر اهو. تمام. هو فتحه لي. طيب يا شباب، اختار اي صوره انا عاوزها. وليكن مثلا صوره زي مثلا شعار القناه اللي انا عامله. انا عامل ده شعار للقناه عندي اهوت. اقوم مختار ديت واقول له ادراج، او دبل كليك عليه. يا اما كليك واحد واقول له ادراج، او دبل كليك على طول كده هيقوم منزلها لي على طول ايه؟ داخل الشريحه اهو. دي شعار للقناه اللي انا عاملها على اليوتيوب. طيب اهو يا شباب كده نزلت الصوره. طبعا الصوره هناخده ان شاء الله بعدين، يعني ازاي تعمل بقى تنسيقات على الصوره نفسها من تبويب تنسيق. لو انت دخلت هنا شوف، لو اخترت الحاجات دي كلها شوف هتلاقي هنا اشكال الصوره تظهر باشكال. يعني لاحظ التغير اللي بيحصل في الصوره، لاحظ التغير مع اختياري لاي شكل من دول. اشكال جميله جدا ومؤثره وغايه في الروعه، غايه في الروعه. خلينا الشكل ده مثلا. ماشي. طيب يا شباب، اخترت الصوره دي مثلا. انا هعيد تاني هحذفها اهوت. يبقى من ادراج، من تبويب ادراج اقول له ادراج صوره من الجهاز عندي. اختار بقى الصوره عندي. هو اوتوماتيك بيفتح لي البيكتشر حق الصور اللي عندي
مجلد الصور، او انا اختار اي حاجه من هذه الصور، او اي مكان. يعني مثلا انا عندي صور على الديسكتوب سطح المكتب، اختار. عندي صور على الداونلودز اهو، داونلودز اهو، اخترت صور في الداونلودز. عندي صور كتير جدا اهو في الداونلودز. في عندي صور خاصه بخلفيات برنامج الزوم جميله، صور غايه في الروعه، تمام، بدقه عاليه جدا اهو. تمام. اختار مثلا صوره زي هذه الصوره المعبره اهو، شايفين صوره غايه في الروعه. وطبعا لو انا عاوز اعمل تاثيرات زي ما فكرتكم من تنسيق، اعمل تاثيرات على الصوره من ديت، افتح القائمه ديت واختار اي تاثير بيظل عندي اهو. تمام. التاثيرات دي كلها يعني زي ما تحب بقى، يعني بخلفيتك الجماليه انت عاوزها على الصوره، يعني زي ما تحب اهو. خلي مثلا ده اهو. طيب يبقى انا ادرجت هنا الصوره. في كمان ادراج، خلي الصوره دي على جنب اهي، ادرجتها خليها على جنب هنا اهو. طبعا انا بتحكم فيها على راحتي، بسحبها. طبعا يا شباب احنا قلنا قبل كده ان اي حاجه على الشريحه بتسمى كائن، يعني ده كائن وده كائن، والصوره نفسها كمان كائن، لان انا هعمل له مؤثرات بعد كده، هعمل له مؤثرات حركيه وصوتيه، يعني هارفق معاه مؤثر حركي او صوتي، يعني يدخل بطريقه معينه كده على الشريحه، وهنشوف ان شاء الله. هحط الصوره دي هنا كده، اقول ادراج صوره عبر الانترنت. انت ممكن تختار بقى صوره عبر الانترنت، لكن هنا مثلا ادراج لقطه شاشه. لاحظوا لقطه شاشه معناها ايه؟ معناها هعمل بريد سكرين للشاشه، للويندوز اللي عندي، سطح المكتب اللي عندي. لاحظ، او اي صوره من عندي. لاحظ لما بختار لقطه الشاشه هيقفل لي ويفتح لي سطح المكتب اللي عندي. لاحظ ده سطح المكتب عندي الايقونات اهي، بس هو همشها كده يعني، او خلاها غير نشطه كده يعني. ليش؟ لان لما احدد جزء من ده، مثلا احدد جزء الجبل ده وادخله عندي. لاحظوا معايا لو ضغطت بالزر الايسر على الماوس وسحبت كده، شوف الجزء ده هيظهر عندي. لاحظوا معايا اهو، سبت راح فين؟ الجزء اللي اخترته ظهر معايا. نعيد تاني، نرجع ادراج لقطه شاشه اهو، لقطه شاشه، فقام ظاهر لي الويندوز اللي عندي اهوت. تمام. اختار مثلا اي شيء، مثلا اختار مثلا تاني للجزء الجميل ده اهو، اكبر شويه اهو، ماشي. كل اللي عندي ده بيظهر معايا اهو على طول، قام داخلهم. نفس النظام برضك اعمل المؤثرات اللي انا عاوزها عليه اهو. تمام اهو، نفس النظام. طيب جميل جدا. في حاجات تانية كمان ممكن اعملها كمان يعني، الوان، بس طبعا ما هو وقته، ما هو وقت الحصه، في الحصه دي يعني. اصغرها اهوت او اخليها هنا، مفيش مشاكل. تمام. وممكن اخلي دي مثلا هنا، مفيش مشاكل. طيب يا شباب اهو، اروح الشريحه الثانيه. عاوز ادخل هنا بقى ادراج صوت الشريحه. ادراج اهو، اروح على الصوت. هيقول انت عاوز تسجل انت ولا صوت من على الكمبيوتر؟ هقول له والله عاوز اسجل صوت على الكمبيوتر. هتفتح مثلا نفس النظام برضك، يفتح لك الكمبيوتر، تشوف الاصوات اللي عندك. لو عندك اصوات معينه هنا هينزلها لك. طبعا انا ما عنديش هنا اصوات يعني معينه، لكن يعني هنا اصوات يعني انا مش جاهزه عندي هنا على الكمبيوتر بمكان معين، يعني اصوات معينه. لكن لو عندك صوت هنا معين ممكن تنزله، تختار كده المكان اللي انت عاوزه فيه او اللي هو فيه، وتقول له ايش، وتقوم مختاره وتقول له ادراج. تمام. طيب لو ادراج، اقول له مثلا انا عاوز اسجل اهوت صوت، اقول له عاوز اسجل اهو، هسجل. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. أهو قفلت يا شباب، نزل الصوت عندي اهوت. لو لاحظتوا أشغل. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم. فاهمين يا شباب؟ يبقى نزلت انا صوت، انا سجلته، يعني عملت هنا ادراج وسجلت صوت. هنا اخترت ايش؟ تسجيل. انا سجلت. ممكن اسجل اشياء معينه، ارفقها هنا بالايش؟ ارفقها بال بالملف نفسه. تمام. طيب اهو، احطها هنا. اصغر طبعا شعار الصوت ده، لو عايز اصغره واحطه في اي مكان اهو.
طيب بعد كده عاوز ادرج فيديو اهو، من فيديو اقول له ادراج اهو، من نت ولا من كمبيوتر، اقول له من الكمبيوتر طبعا، او من الكمبيوتر. طبعا الاشياء اللي مسجلها عندي هو بيفتح لي اوتوماتيك التسجيلات اللي انا مسجلها عندي هنا على الدي، ماشي، على حاجه اسمها تطوير الذات اهو، على الدي حاجه اسمها اهو، انا عاملها اسمها تطوير الذات، فيها فيديوهات انا منزلها اهو، تطوير الذات ديت اهي، فيها فيديوهات زي دي، اقوم منزلها اهوت. تمام، اهو فيديو اهو هينزل عندي اهوت، اشغل فيديو عادي خلاص اهو. الله سبحانه وتعالى له يعني ما حنغير الكون. الله سبحانه وتعالى لما يخلقك على خلقة معينة له حكمة. فضل بعضكم على بعض في الرزق، ففضل ناس بالرزق، فضل ناس بجمال، فضل ناس بقوة في الجسم، بطول، فضل ناس بشخصية جميلة ومرحة. سبحان الله، كل واحد عنده شيء. يعني الرضا بما قسمه الله لك نعمة تؤدي إلى السلام الداخلي. من الظلم أن نحكم على السمكة بناء على عدم قدرتها على الطير، ومن الظلم أن نحكم على الطير لعدم قدرته على السباحة في داخل الماء. لكل مخلوق قدرة. ممتاز يا شباب، يبقى كده عرفنا ازاي ننزل فيديو. طيب انا عاوز اكرر الشريحه ديت، كليك يمين اقول له تكرار شريحه اول، عشان هحذف الفيديو ده وانزل فيديو ثاني. مثلا انا واقف على معذره تكرار شريحه اهو، تكرار شريحه، حاجه على ده، احذف الفيديو اللي عليها اهوت، واقول له ادراج فيديو اخر مثلا على الكمبيوتر، وليكن مثلا الفيديو ده الدكتور ابراهيم الفقي، مشهور في التنميه البشريه يا شباب. لو انا كبرت مثلا الشريحه كده اللي عندي اهو، هكبرها مثلا، بسم الله الرحمن، لحظه اهو، تمام. خليها، طبعا انا مش عاوز اكبرها، خليها ملء الشاشه ما فيش مشكله اهو، بسرعه من الشاشه واكبرها معايا كده، اشغلها معاكم اهو. حبيت اسمعكم بس ان هي مقطوعه مفيده واحنا بننزل برضك الفيديو يعني. يبقى اليوم يا شباب خدنا ايش؟ بسرعه نعرج، خدنا ازاي ندرج شريحه داخل العرض من تبويب ادراج. عندي الصور اهو، اقصد ازاي ندرج صوره داخل الشريحه. يبقى من تبويب ادراج صوره عندي من جهاز او من نت او لقطه شاشه خدناها. وازاي ندرج صوت، ماشي، يا اما يكون عندي على الكمبيوتر او اسجله. وادراج فيديو ممكن من النت او عن طريق الكمبيوتر اهوت، انا اخدته. فطبعا ده درسنا اليوم ان شاء الله، وان شاء الله نكونوا استفدنا جميعا ان شاء الله. والى نلتقي ان شاء الله في لقاء اخر ودرس اخر. نستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. طبعا قبل ما ننهي العرض لازم اروح من هنا الملف، اقول له حفظ، او اوتوماتيك لو انا واقف هنا اقول له هو حفظ اهوت من هنا على طول. تمام اهوت، متابعه، ملف، او حفظ، او اقول له من هنا برضك ايش حفظ، او نفس النظام حفظ. اقفل العرض من هنا، خلاص انهيت العرض. وطبعا ده كان حصتنا اليوم ان شاء الله، اتمنى ان تكون ممتعه لكم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.